بسم الله الرحمن الرحيم. حبايبنا، معلومة صحية في أقل من دقيقة: الثوم هو علاج الزكام والسعال واحتقان الحلق معا. يعتبر الثوم من أهم الأعشاب الطبيعية القادرة على التخلص من الفيروسات والجراثيم المختلفة، فهو يحتوي على العديد من المواد الهامة المطهرة والطاردة للفيروسات والقاضية عليها، ويعمل على علاج مشكلات الجهاز التنفسي، ويقضي على السعال والتهاب الحلق ونزلات البرد. ويتم في الغالب تناوله عن طريق المضغ أو شرب مغلي الثوم، أو تناول حبوبه عن طريق البلع، أو استعمال زيت الثوم. ويعتبر الثوم من الأعشاب الفعالة للقضاء على أمراض الجهاز التنفسي. ودائما وأبدا الحمد لله على نعمه التي لا تعد ولا تحصى. وإلى اللقاء مع معلومة صحية أخرى.